السلام عليكم متتبعي نجارة الخشب ديهاج، مرحبا بكم في فيديو جديد. كما كتشوفوا معنا الحمد لله اليوم خدمنا هذا الصالون هذا اللي خدمناه بال noyer وال chêne، بقاو بجوجهم على اللون ديالهم الطبيعي، كيوالموا بعضياتهم بشكل كبير وكيجيو تبارك الله انيقين. كما كتشوفوا الطابله وال cendrier ات خدمناهم على هذا الموديل ديال ال noyer، كيجيو تبارك الله مزيانين وكيوالموا بشكل كبير اللون ديال ال noyer. بالنسبة للصالون الحمد لله كما كتشوفوا في الفيديو الخدمة نقية. بالنسبة لل planche ديال السدادر الفوق première ونقي ما فيه لا معزله حتى شي حاجة. كما كتشوفوا معنا هذا ال côté هذا خدمناه simple باش يواتي بشكل كبير هذا الموديل ديال ال noyer. بالنسبة للطلاقيه ديال الفرماجات كتشوفوا معنا تبارك الله رايمه لبعضياتهم مخدومة متقونه. ولا بالنسبة للفرماجه ال coin الفوق حتى هو تبارك الله كيجي رايم الحيط ومخدوم مزيان ومخدوم كله بلاطي. بالنسبة لهاد ال placage ديال ال noyer بزاف ديال الناس كيسولونا واش ال placage كيتقشر كينوض فيه شي مشاكل. كما كنقول لكم الا كان السيد اللي كيخدم كتيقوا فيه كيعطي الخدمة حقها وطريقه وكيخدم خدمة متقونه، راه ال placage ما كينوض ما حتى شي حاجة. كيبغي تخدم بجميع الانواع اللي غتخدم بهم ديال الخشب تكون qualité مزيانه ويكون الخشب ناشف ويكون السيد اللي كيخدم حتى هو كيعطي الخدمة حقها وطريقه، راه ما تخافوا من حتى شي حاجة. ال placage كيموت كيولي بحالو بحال الخشب. بالنسبة كما كتشوفوا معنا تبارك الله ال planche ديال الفوق حتى هو نقي و première كما كتبان لكم في الفيديو. بالنسبة لل tableau وال cendrier ات حتى هما مخدومين بال noyer تبارك الله كيجيو مزيانين وما تخافوا من حتى شي حاجة. بالنسبة لل placage ديال ال noyer كما كنقول لكم ديما. بالنسبة لهاد ال côté في هاد الجهة هادي خلينا الطابليط هادي وبقى ال côté carré كيجي تبارك الله زوين simple. بالنسبة لل cendrier ات حتى هما تبارك الله مخدومين بهاد الطريقة هادي جاو زوينين. بالنسبة للثمن كيختلف بين الفينة والاخرى على حساب ال qualité ديال الخشب على حساب الزبون اش غيطلب، لهذا كنفضل ما نقولش الثمن exact. بالنسبة لهذا خدمناه ب 600 درهم المترو. يمكن.